عايزين تخشوا الامتحان؟ أول سؤال الهار. معرفش بيخوفنا ازاي. تاني سؤال الضغط. أنا بقول بتقول لي أيوه، يعني إيه؟ مش مثلا تقول لي لا لا أيوه. على فكرة الدور كله من الاتنين. كله من الاتنين. والأسئلة اللي أنا نزلتها مش هيطلع عن كده خالص. طيب نيجي للموضوع المهم وهو البريس. هاخد منظر امامي للبريس وهعمل كات سيكشن في البريست وابص له من الجنب. ادي المنظر الامامي بتاع البريست اهو. وهنا هو الاريولا وهنا النيبل. وادي المنظر الجانبي بتاع البريست اهو. نمرة واحد، البريست عبارة عن موديفايد جلاند ده سكريت ميلك. ده أول حاجة. نمرة اتنين، هذا البريست موجود تحت السكين subcutaneous except حاجة واحدة بس بعد كده هقول، لكن هو كله تحت السكين subcutaneous موديفايد جلاند. البريست كل اللي انا بتكلمه ده عن الفيميل بريست، كل اللي بتكلمه عن الفيميل بريست. البريست ليه قاعده نايم عليه بيسموها البيز اوف ذا بريست. هذا البيز اكستند من ريب نمره 2 لغايه الريب نمره 6، وبعدين من اللاترال بوردر بتاع الاسترنا لغايه هنا هو الميد اكزيلاري لاين. ما هو الميد اكزيلاري لاين؟ عندي الانتيرو فولد اهي، لو مشيت فيرتيكال لاين along it ده الانتيرو اكزيلاري لاين. عند البوستيريور فولد اهي، لو مشيت فيرتيكال لاين ده البوستيريور اكزيلاري لاين. لو لاين في النص ما بينهم يبقى ده الميد اكزيلاري لاين. فالبريست اكسنت تو ذا ميد اكزيلاري لاين لاترالي، لكن ميدري عند اللاترال بورد اوف ذا ستيرنا، من فوق عند السكند ريب، من تحت عند السكس ريب. ده البيز الاكستنشن بتاع البيز اوف ذا بريست وده كونستنت. طيب البريست ده هو نايم على الماسلز اللي هنا. مين الماسلز اللي هنا؟ التراس ميجر نايم عليه، وحته من السيريس انتيريور لانه رايح للميد اكزيلاري لاين فنايم عليه، والاكسترنال ابدومينال اوبليك اللي طالعه من اللور 8 ريبس نايم عليه. فنايم على 3 ماسلز، لكن مين اللي نايم على مين؟ على الفيكتوراليس ميجور ماسل، وذاك هلاقي تحتيه الفيكتوراليس ميجور ماسل. مين؟ طيب لو بصيت لهذا البريست هلاقي ده الاريولا. هذه الاريولا فري نون بريجننت جير او وومن بلاقيها بينكي كلر، بينك. لكن once هذه الست becomes pregnant, this pink color becomes dark brown or dark black color, and this indicates that this lady is pregnant. The change of the pink color to the dark color. This is the first pregnancy. After delivery, this color will never return again.
will become darker and black, indicating that this lady was pregnant once time. ادي اول حاجه. هبص الاقي في هذه الاربع في tubercles كده اهو، حتت بارزه في التيوبركلز. هذه التيوبركلز عباره عن جلاند بيسموها ايرولار جلاند، دي نورمال. لكن if the lady becomes pregnant, this tubercle becomes enlarged and more prominent, and we call it Montgomery follicles, and also this signifies pregnancy. tubercles في الإربة كبيرة. Montgomery follicles indicate that this lady is pregnant. Usually the nipple is protruding forward. The breast is divided by fibrous septa, which comes from the deep fascia overlying the muscle. This fiber proceeds from the deep fascia and go to the nipple, dividing the breast into lobes من 15 ل 20 لوب. اللي بيقسمه is the fibrous septa. And each lobe contains lactiferous gland, lactiferous duct, which is dilated near the nipple, and then it opens into the summit of the nipple. This is called lactiferous duct. ودي بيسموها lactiferous sinus. لكن كل الدكتس تفتح في السمت اوف ذا نيبل، اعلى حته في النيبل. كل اللوبس بهذه الطريقه. طيب يعني مقسمه للوبس. Each lobe contains lactiferous gland. وكل gland تدي one duct lactiferous duct. هذه lactiferous duct بيحصل لها dilatation near the nipple. And then it opens into the summit of the nipple. summit يعني أعلى حتة في النipple. كلهم بيفتحوا في النipple. صح كده؟ طيب. لو واحدة عندها كانسر بريست which is very common. كانسر بريست can infiltrate أي حاجة قدامه. مصل يدخل فيها، نيرف يدخل فيه، أي حاجة يدخل فيه. فهذا الكانسر بريست will infiltrate الفايبرس سيبتا and will infiltrate lactiferous duct. صح؟ انتوا عارفين يعني ايه انفلتريت؟ انفلتريت يعني بنتريت. لما يعمل لهم بنتريشن هيشدهم ناحيته. فالنيبل ده هو هيدخل لجوه. يحصل ريتراكشن اوف ذا نيبل. ليه ريتراكشن اوف ذا نيبل؟ because the carcinoma infiltrate either the septa، لان السبتا ماسكه في النيبل، واللactiferous duct ماسكه في النيبل. فلو عملت اي انفلتريشن لاي واحد فيهم هتيجي شاده النيبل لجوه. يحصل ريتراكشن، بدل ما هو بروتيوبرال لقدام ابص الاقيه داخل لجوه. ودي كاركترستيك للكارسنوما. لو واحد جت تكشف عليها ابص للنيبل ده والنيبل ده، الاقي النيبل ده كويس وده داخل لجوه. ريتراكشن اوف ذا نيبل. بس في واحده تيجي تقول لك ده انا الريتراكشن اللي هو من زمان بقاله 10 سنين. يبقى دي معناها كارسنوما برضه؟ لا. امال ايه الكارسنوما؟ لازم يكون ريسنت.
recent retraction of the nipple equals carcinoma. recent يعني بقول شهر شهرين. لا قلت له لا انا كنت كويس الاول مفيش اي حاجه، بس من شهر او شهرين لقيت النبل ده دخل لجوه. على طول بلا تفاهم بلا هزار وبلا فصال. كارسينوما اوف ذا بريست. صحيح في حاجه ثانيه بتعمل كده لكن مش هي دي المشكله. انا شخص كارسينوما اوف ذا بريست، لو طلعت مش كارسينوما والحمد لله ومات. لكن لو هي انا شخصتها الثاني وطلعت كارسينوما وديت الست الداخلي. recent retraction of the nipple equals carcinoma of the breast. وشخصها وانت مبسوطه كمان ومش خايفه من حاجه. تاني حاجه الريتراكشن اوف ذا نيبل. في ايضا fibrous tissue from the deep fascia to the skin of the breast. راح لمين؟ للسكين. من الديب فاشيا للسكين. ده بيسموه سسبنسوري ليجامنت. of the breast. أو بيسموها كوبرز ليجامنت. اسم الراجل الوسطى. حد ملاحظ في الرسمه اللي انا رسمتها حاجه؟ ها؟ لا مش لا. هنا كتير ها؟ ابص الاقي الابر هاف اوف ذا بريست contain many of this ligament، لكن اللور هاف contain very few. لأن الليجمنت دي المين فانكشن بتاعها سبورت البريست، تشد البريست لفوق، ولذلك هتبص تلاقي البريست هتلاقي هيمسفيريكال والنبل بروتودنج فورورد. ده في الأدر في ميل. ليه هو هيمسفيريكال والنبل بروتودنج فورورد؟ لأن الكوبرس ليجمنت فيري سترونج شادة الايه بريست، فعاملاه النبل بروترودنج فوروردز. في الافتر نبوز هبص الاقي الليجمنت دي فيري ويك والبريست بقى صغير، وابص الاقيه نزل لتحت كده بقى بيندولاس بريست، ما بقاش فورورد، لا نازل تحت كده. عشان كده الست وهي ماشيه في البريست يخبط في جسمها، عامل زي البندول. البندول بتاع الساعه يمشي كده، فده عامل زي البندول بيخبط ويرجع يخبط ويرجع. فعشان كده سموه بيندولاس بريست. بيندولاس بريست ليه؟ لان هذه الليجامنت becomes weak. is not cannot support the breast. كوبرز ليجامنت. طب لو الكانسر بريست ده هو دخل في كوبرز ليجامنت هيشد على مين؟ هيشد على السكين، فالسكين هي اللي هتدخل لجوه، صح؟ ولذلك لو انا قلت للست ارفعي ايدك ده اهي اللي فيها الكانسر بريست، ابص الاقي ان البريست اهو، ولقيت في حته دخلت لجوه كده اهوت، وبقيت البريست اهو. حته نغزه دخلت لجوه. فاصله لما ترفع ايديها اباف، ليه؟ لان هيشد على الكوبرز ليجامنت، والكوبر ماسكه في السكين، فهتيجي شد على السكين، فتيجي عامله نغزه بيسموها بكري of the skin. او بيسموها dimpling of the skin. dimpling and buckling of the skin equals early carcinoma.
كارسينوما وايرلي كمان. فعلاج بص يعني بتدخل النبضه اللي جوه دي، ايه دخلها دي؟ وكان مسكين. ريسنت ريتراكشن اوف ذا ليبل ايكوالز كارسينوما، مش عايز افهم اعمل ايه يعني؟ كوبرز ليجن، كوبرز مين؟ ليجن. ورا البريست ما بينه وبين المصل فيه سبيس. هذا السبيس ده هو بيسموه الريترو مامري سبيس. هذا الريترو مامري سبيس مهم لازم اعرفه، لأنه معظم عمليات التجميل في البريست بتتم عن طريق انسيجن في اللور بوردر ده، واجي داخل في ريترو مامري سبيس وشايل بريست تيشو. مثلا في ناس بيحطوا سيليكون او بيحطوا ارتفيشال بريست، واجي ايه واخد الغرز هنا. هنا الغرز ما تبانش لان البريست مغطيها. فمعظم الكوزموتيك بفتح فيه في الايه اللي بيسموها الايه في الريترو مامري سبيس. فلازم ابقى عارف ان في سبيس ورا البريست اسمه ريترو مامري سبيس، وبتكون زي ما هتاخده في الجراحه بتكون فيه خراج مشهور هتعرفوه بقى، لكن لازم اعرف ان في ريترو مامري سبيس. طب انا عندي بريست اهو، وادي الليبل اهو والاير يعني. فيري كومن في البريست يحصل فيه انفلاميشن ويحصل فيه بريست ابسس. عارفين بريست ابسس اللي هو ايه؟ خضراء. فيري كومن، وخاصه اللاكتيتنج وومن. كتير جدا من اللاكتيتنج وومن بيشتكي من تلاقي في انفلاميشن في الرئه. ليه؟ لأن الطفل أحيانا بيكبر فبيكون له أسنان، فبيقعد يعض في النبل، فبيعمل كراك شرخ يجي داخل منه الأورجانيزم. وزي فيري كومن في اللاكتيتنج وومن تلاقي فيها بريست ابسس. نفترض ان البريست ابسس اهو. أولا قاعدة عامة البريست ابسس ما سيبوش، should be incised early، لأن لو سبته لغاية ما يبان بقى على السكين ويبان إن هو خراج هيكون عمل ديستراكشن للبريست تيشو والجلانس والضغط. فده من ضمن الابسس should be incised early so to keep the breast and the tissue of the breast. طيب أنا عايز أفتحه إزاي؟ ها؟ كيف تعرف ازاي؟ انه خراج؟ يعني حتى لو ما ظهرليش بره الخراج ليه علامات. نمره واحد، العيان يجي يشتكي من هيكتيك فيفر، يبص يا دكتور الحراره بتعلى قوي وتنزل، الحراره بتعلى وتنزل، الحراره بتعلى وتنزل. هيكتيك فيفر مينز باس. نمره اثنين، ثروبنج بين اللي فيه ألم والأمل بينقح. ثروبنج بين مينز باس انسايد. الباشا اللي طول الليل ما نمتش مينز باس. مش كده وبس، اتك على الجلد اللي فوقيه يعمل بيتنج دي. بيتنج دي ما مينز ديب باس، حتى لو جوه اللي وصل في أي حتة في الشارع. طبعا في بيتنج دي ما بره مينز ديب باس. مش شايف ومش شايف، بلاش مش فاهم حاجه خالص، ادخل سرنجه واسحب
طلع لي صديد، ده باص، ده ابسس. ده انا مش فاهم حاجه. طب افتحه ازاي؟ عايز افتحه. انا عايزكم تفكر طبعا، مش شرط تعرف، لكن عايز واحده تفكر كده ما تكونش بتفكر في الامتحان. ها؟ يعني من هنا؟ لا النقل شيلوها. انا مش فاهم ده يعني. في نفس المكان. ها؟ ما هو في نفس المكان ومال. بس في نفس المكان. طب انا ممكن افتح في نفس المكان، ما انا هفتح عليه ممكن افتح كده، افتح عشان يكروس. وممكن افتح كده، وممكن افتح كده. ما هو كل دول كله على نفس المكان، اختار اي واحد فيهم. شكل اكس لو ده A وده B وده C. بي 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 عشان ايه؟ عشان فيها صح. لان الضغط جايه من هنا ورايحه للنبل، فانا افتح بارل للضغط عشان ما اقطعهاش. لان لو عملت الفتحه كده اهوت، الضغط اللي جاي كده والضغط اللي جاي كده والضغط اللي جاي كده، هقطع ال 5 6 ضغط. لكن لو انا خدت بارل للضغط كده اهوت ممكن ما اقطعش. على اسوأ الفروض اقطع واحد، مش مهم. فعشان كده الانسيجن بتاع البريست ابسس is a radial incision along القطر بتاع او نص القطر بتاع البريست. عشان not to destroy اللي هتفرز ضغط، ما قطعهاش، يبقى functional بريست. انتوا فاهمين حاجه؟ فاهمين ولا مش فاهمين؟ بس ده بيسيب اثر، لان الجرح انا فاكره فبيسيب اثر. فبتيجي الست بعد كده تقول لي لا المنظر ده مش عاجبني، اعمل لي عمليه تجميل فيه. طب اتصرف ازاي؟ افتح فين يعني؟ مكان ما يبان. اعمل حاجه يبان يا سيدي محمد شاله وحط كله على ايده هنا، صح؟ فبفتح فين؟ فبفتح في الجنكشن ما بين الاريولا وما بين البريست. نعم. واجي مدخل صدر وفتح القراب وتصفي الجلد. دي بتلحم اوزماتيك ما بتبانش، لان دي جنكشن ما بين راوند كلر وما بين السكين، فالسكار بتاعت الشويه ما بيبانش خالص بتاع الانسيجن. طيب الدكت ما حتنقطع كده؟ سيركم اورال انسيجن يسموه ايه؟ الدكت حتنقطع. لا لا هو مش هدخل لا مش هدخل ده، انا بقطع في السكين بس، مش هاجي من الضغط خالص. انا بقطع في السكين فقط لا غير، وبعد ما ادخل السكين بدخل بالقص كده اهوت لغايه الابسس. فدي الطريقه ايه؟ بدل الريتيال ده بيبقى مور اوزماتيك، بيسموه سيركم ايه ده؟ طيب ادي الايه؟ الالتهاب اللي ما يخليش العيان ينام يبقى فيه صديق في دماغه كده. العيان اللي عنده التهاب وفيه ثروبنج بين، انتوا عارفين ثروبنج بين يعني ايه؟ انتوا عارفين لما واحد يجيله صداع هنا هو ويلاقي ده بينطق كده اهو ده يبص يلاقي الالم ثروبنج، يروح عامل صوره حاجه بتنفض جوه ايكوالز دي باس، في باس 100%. لو واحد عنده الانفلاميشن واتكيت على السكين وحصل بيتنج دي، عارفين بيتنج دي ما غرزت ايدي معناها ان في دي باس. فهذا الابسس should be inside the air
من ضمن الابسنس اللي هتشوف بيه انسايز اير. ما استناش بقى فلكتويشن واحس بايدي ان في فلويد جوه والاقي الفراغ طلع لي بره وبعدين في الاخر افتح ايه بقى. طيب نيجي للبلس سبلاي بتاع البريست. انتوا عارفين ادي البريست اهو. وادي الايرو اهيت وادي النبل اهو. هبص الاقي طالع من الابر لاترال اريا اوف ذا بريست اهوت في جزء منه وعامل بنتريشن للديب فاشيا وداخل في الاكزيلا وجوه الاكزيلا. ده اللي بيسموه البريست تيل. طالع من upper lateral part of the breast وعامل بنتريشن للديب فاشيا، يعني تحت الديب فاشيا وداخل في الاكزيلا. ده بيسموه التيل اوف ذا بريست. ولذلك كل البريست subcutaneous except the tail which lie deeply deep fascia. ده مش subcutaneous. فاهمين حاجه؟ ادي حاجه. لو انا قسمت البريست كوارتر 4/4 صح كده؟ ده الابر ميديان كوادرا، ده اللور ميديان كوادرا، ده اللور لاترال كوادرا، ده الابر لاترال كوادرا. مين اكبر واحد فيهم؟ الابر لاترال، لان في تيل. ما هي كوره انا قسمتها 4/4 وكل 4 متساويين، لكن ده فيه تيل زياده. فعشان كده الاريا الاكبر اللي هي الابر لاترال كوادرانت اوف ذا بريست. ولذلك this is the common site of carcinoma of the breast. 60% of carcinoma of the breast in the upper lateral quadrant of the breast. لما بلاقي ناس في الابر كوادرانت اوف ذا بريست لازم اصرخ والم الناس عليا واجري في الشارع. يا إلهي. لان يشعر عليك على كارسنوما اوف ذا بريست. upper lateral quadrant of the breast. ناس موجوده في الابر lateral quadrant of the breast لازم اصوت والم الناس عليا واجري في الشارع والناس تجري وراك. مش مهم. عارف الناس كلها. لكن لازم اقول لهم انذار. This is the common site of carcinoma of the breast, upper lateral. Because it is common, it is the largest part. معلش انا الرسمه بتاعتي مش حلوه، مش باين ان هو largest. بس على اساس ان دي كلها سفير فال 4/4 بتاعهم هيبقوا متساويين، اللي هيزيد عليهم دي بس. لكن الرسمه ديت ما بتفهمش، ما بعرفش انا. لكن this is a common site. سببين. This is the largest part of the breast because it contains the tail. وهذا البارت lies specifically on the pectoralis major muscle. فالبكتوريس major muscle contracting all the time فبتيجي خبطه في البريست. وخاصه لو كان بندولاس بريست تيجي خبطه عماله تخبط فيه طول الليل طول النهار. فبتعمله كرونيك اريتيشن بتكون كارسنوما. بس التفسير الثاني ده غير مثبت علميا. يعني ايه؟ ده اجتهاد لكن ليس له، لكن الاساس من الصحه ان هو this is the largest part of the breast. طبعا لما يكون ده largest يبقى احصائيا لازم يكون في اكبر كارسنوما. upper lateral quadrant of the breast. The common site of carcinoma.